لابد أن نعلق على موضوع ما جرى للجين الهذلول من خلال المقال الذي نشرته أختها في نيويورك تايمز، وهو مقال طويل وصفها بالتفصيل ما حصل لها. والحقيقة الموقف أختها موقف جريء، كان لابد أن يحصل سواء الآن ولا من قبل. وهي كتبت قالت: لم يعد لدي خيار. وهناك ثقافة منتشرة عند الناس أن المعتقل من الأفضل السكوت حتى لا يتضرر. أبدا ما في معتقل تضرر بسبب كلام أهله، بالعكس معظم المعتقلين استفادوا، حتى لو تخفيف شيء من العذاب أو السماح لهم بالزيارة. معظم المعتقلين استفادوا من كلام أهاليهم. فإذا هذه النقطة الأولى. فجيد أنه انتشر هذا الكلام وعرف الناس بالضبط ماذا يجري للجين الهذلول من تحرش، من استخدام الكهرباء، من إهانة، من إذلال، ومن أنها يعني رغم أن الجين الهذلول معروف عنها أنها ليست بتلك المرأة المتدينة، لكن هي نفسها استغربت من أنهم يأكلون في نهار رمضان، وتستغرب تحتج عليهم كيف تأكلون نهار رمضان. يقولون حتى الله ما هو فوقنا، احنا فوق الجميع، حتى الله ما هو فوقنا، ما فوقنا أحد ولا حتى الله. فإذا هذه التجربة كشفت حقيقة ما يجري في السجون. لكن هذه الفرصة التي توفرت لمعرفة ما جرى للجين، وهي امرأة مشهورة، إذا كان هذا ما جرى لها وهي قد اهتمت بها مؤسسات حقوق الإنسان وتسأل عنها كثيرا، فماذا يجري لبقية المعتقلين ممن لا يعرفهم أحد؟ إذا كان هذا ما يجري للجين، ماذا يجري للأخوات الأخريات الذين لم تهتم بهم مؤسسات حقوق الإنسان؟ إذا نحن حينما نتتبع هذه القصة، نعم نهتم بما جرى للجين، لكننا في نفس الوقت نتصور ماذا يجري في السجون حقيقة من قبل هؤلاء المجرمين، أعداء الأمة، أعداء البلد. والله صحيح، هؤلاء أعداء البلد، أعداء الدين، أعداء الشعب، أعداء الوطن، مجرمون يا أخي، جاي أسوأ من المحتل. يعني بعض المحتلين على الأقل يحترم ثقافة البلد وحقوق البلد ويقبل بشيء من القانون. هذا أسوأ من المحتل الذي يحتل بلدك. هذا بالدين وبالنظام وبالقانون وبالسلطة يأكل مالك وينتهك عرضك ويعتدي على العزيزين عندك ويحرمك من جميع حقوقك. فهي هذه الرسالة التي يجب أن نأخذها من قراءتنا لما جرى للجين الهذلول.